كل العالم عم تسألني عن الكشخة بلبن، ما بيعرفوا انه هي شغلة سرية لا يمكن الافصاح عنها ابدا، بس انا راح احكي لكم اياها بحبكم. طبعا على طريقة ال diet تبعي، الله وكيلكم على قد ما هي طيبة مشتهي عض الكرتونة. نسكب الشوكولاتة هيك بهالمنظر هاد، بنحاول ما نكتر شوكولاتة مشان الريجيم تبعنا. وهلا بنحط الايس كريم فوقها بهالمنظر هاد. هلا بحب اقدم لكم بقى الكشخه المغطسه بالشوكولاته وفوقها الايس كريم. على فكرة شوفوا الايس كريم بلش تحل، بتعرفوا ليش؟ لانه الكشخه يا اخوان طالعه جديد من الفرن، من فوق كوكيز مع شوكولاتة شيبس. بنسمي بسم الله اول لقمة بدون ايس كريم. هي بدها لقمة ايس كريم من هون ولقمه من هون منشان يصير بارد مع سخن هيك حرفيا وبدون مجاملة. من اقوى اختراعات بلبن. حيا الله الحلوين. نبغى صوره، حطوا like لا تنسوا. كل ما بلشتوا تنصدموا من الشوكولاتة خذوا لكم شفه ايس كريم. انتم متخيلين شيء سخن مع بارد عم تاكلوه مع بعض؟ يعني شعور ولا اروع. والبراونيز الهش والشوكولاته السائلة. انا والله ما شبعت، رايح اروح عند بلبن كمل لانه انا خجلان قدامكم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو كالعادة يا ساده الصلاة والحبيب تجلب السعادة.